اللي هو مريض بالديابيت صعيب عليه الحال. ولكن اللي كاع كنظن ما يضرش. المهم الديابيت عرفتو بانه الديابيت عنده بزاف ديال الاسباب. كاين واحد النوع اللي هو وراثي، كاين واحد النوع اللي هو راجع يعني للتغذيه، النظام ديال التغذيه، وكاين واحد النوع اللي هو راجع في السبب ديالو الظروف ديال العمل ديال الانسان، كيكون عايش في ستريس مسكين وكذا الى اخره. وكاين يعني النوع الرابع اللي هو راجع المسائل اللي هي فيزيولوجيه، يعني كنقصدوا بها عضويه. غادي نشرح لكم بعجاله. بالنسبه للديابيت، الديابيت عنده العلاقه بوجود ولا عدم وجود ماده الانسولين في الدم. لان الا ما كانش الانسولين، الخليه يعني الخليه الحيوانيه اللي هي الخليه ديال الانسان، الخليه الا ما عندهاش الانسولين، تو سكي سكر ايطا دو غليكوز، يعني ديجا ديغرادي من السكروز اللي هو كناكلوه في اتاي وكذا في الحلويات، كيتهرس بعدا الجليكوز. وداك الجليكوز باش يدخل للخليه ويولي انرجي ويولي اتي بي، خاصو واحد الماده بحال السالوت، خصو الانسولين. اذا الا ما كاينش الانسولين ما غاديش تقدر الخليه تستافد من السكر. اذا تواجد ديال السكر كيخدم هذوك الخلايا اللي كينتجوا الانسولين. اون فا ايماجيني مثلا واحد الانسان اللي ما كياكلش السكر، يلاه وماشي مريض ما والو، ولكن ما كياكلش السكر، دونك يفا با موبيليزي هذوك الخلايا ديال لونغيرهونس اللي كاينين في الجسم ديالو، يعني او نيفو دو بونكريا. حتى البنكرياس كاين واحد المجموعه ديال الخلايا سميتهم الخلايا ديال لانغرهانس. هذوك هما الخلايا هما اللي كينتجوا الانسولين، ديك الماده لونزيم اللي هي مسؤوله على دخول السكر للخليه باش داك السكر يرجع الى انرجي باش الانسان يتوقد. دونك الا ما كاينش الانسولين وكاين انسان مريض ما عندوش الانسولين، اش كنديروا ليه؟ كنقولوا له خصك دير الحقنه، دير واحد لابيكور فيها الانسولين باش يدور الانسولين مع الدم باش هذاك السكر اللي كليتي يتاسيميلا يتسهلك. بيان، دونك هاد القضيه ديال السكر واش عنده علاقه بلاج ولا لا؟ عنده علاقه بلاج. بوركوا؟ لان عندنا واحد الخلايا، واحد لوزين صغير اللي كينتج الانسولين في الجسم ديالنا، وهذاك اللوزين عنده واحد اون لونغور دو في، عنده ان ستوك. هذاك الستوك ديال الماده ديال الانسولين سي اون فونكسيون دو بوزوان. الى الانسان كياكل اللحم بزاف وكياكل الحلويات بزاف، دونك الى توجور بوزوان دو، يعني كيفي ابل لوزين باش يصيفطوا ليه الانسولين لي سيلول ديال لونغيرونس. دونك واحد الانسان اللي كياكل الحلويات بزاف وكياكل اللحم بزاف وكياكل السكر بزاف غادي يستنزف داك المعمل ديال لونغيرونس. يعني سيغتان مومون كياكل الانسان السكر يعني كيعيط باش يجي الانسولين، ما كاينش الانسولين. دونك هذا مرض ديال السكر نوع ثاني. كاين شي شويه الانسولين ولكن ما كافيش. دونك الانسان ملي كيتقدم على لاج، داك لو ستوك ديال الانسولين اللي كاين في او لو بوفوار دو برودكسيون ديال الانسولين في لي سيل ديال لونغيرونس كينقص. دونك السكر عنده علاقه بلاج. اش كيصحوا الناس كيقول لك بانه تفوت 40 عام خصك تنقص من الماكله ديال السكر وكذا الى اخره. هذا النوع الاول. النوع الثاني اللي كما قلت بانه عنده العلاقه بالو ستريس. اشنو هو لو ستريس؟ يعني ان الانسان ما كيكونش يعني في حاله طبيعيه، في حاله زوينه، كنقولوا ني با دون سون اسيات. دونك الخلايا كيكونوا مقلقين ولا مديرونجين، ما كاينش الماده الكافيه، واخا كاين لابيل كاين بوزوان، ما كاينش ديك لي سيل ديال لونغيرونس، ما كاينش الانسولين. دونك هذا سي ان تيب دو ديابيت كي دو او ستريس. لو دوزيام لو تروازيام بلوتو، لو تروازيام هو كما قلت لكم لو ريجيم اليمونتير بعيد على لاج. لو ريجيم اليمونتير، ان ريجيم اليمونتير سكري، يعني كيدي في نهايه المطاف للمرض السكري، لان كيوقع استنزاف ديال هذوك الخلايا اللي كينتجوا الانسولين. النوع الرابع او السبب الرابع اللي كيكون مرتبط بمرض السكري هو يعني السبب العضوي. شنو هو السبب العضوي؟ يعني اصلا داك الوزن اللي هضرنا عليه اللي كينتج الانسولين اصلا فيه ديفو، فيه ديفو، يعني ما كيتنتجش السلعه كوم الفو، كاين ديفو يعني في المعمل. دونك بحال مثلا فاي ماجيني واحد المعمل ديال الطحين، ديما الخنشه مسرقه، خنشه فيها هكذا الى اخره. دونك هذا سان ديفو على لوزين، هذا كيتسمى ديفو ديال يعني العضوي.
أن الإنسان عنده مثلًا يقدر يكون يدري صغير مثلًا ماشي ما عندوش مشكل في سميتو في الalimentation، ولكن عنده المشكل في العضوية ديال الخلايا ديال l'enguerrance. إذًا باش نعاود نختم، راه المرض السكري عنده علاقة بالalimentation، راه مرض السكري عنده علاقة بلاج، راه مرض السكري عنده علاقة بالستريس، راه مرض السكري عنده علاقة يعني بالأمراض العضوية. يعني الإنسان يقدر يتزاد بواحد ديفو في عضوي ويكون مصاب بالديابيت دري صغير، ولكن اللي هو خطير جدًا هو يعني المرض ديال السكري اللي مرتبط بالستريس. عرفتي شنو هو الستريس؟ هما الفقايس.